الرجولة. هسه اني والله يعني هاي الكلمة بد ما تضوجني، لان اني مرة تزوجت 5 بالحلال. يعني هي اريد اسال سؤال، هي من هي تاخذ رياجيل هواية؟ يعني غير السباعيه والمرة والنثيه والخوش مرة والتسوى لها 1000 مرة، وراح كتل على ابو الحلاوة، شو تسوي؟ زين عيني، وبعدني لي هسه ترى كتل على ابو الحلاوة. واذا ما حد منفقك امان طلع عليك قولي لي والله انا زوجك بيدي، احاول القى لك يعني احد ياخذك من اصدقائي. يمنى؟ هيك يقول. اي okay. حلو جميل، عافية بالسايبه، عاشت ايديك. ف افتهمتي وجهة نظري عمري؟ اني لا ناسكه ولا بي انوثه، خليت الانوثة لك عمري، بس اتمنى خففي من الرجيف لا يطق لك عرج، واني اعذرك. يعني هذا الجمال كله اعرف يعني ما تقدرين تتحمليه، معذوره.